عامر يا حبيبي. حبيبتي. انت ليه بقالك كتير ما سمعنيش الاغنيه اللي انا بحبها؟ حبيبتي. الله. بقالي 3 ايام. لا انا زعلان بجد. دي لا مش هقدر، انا زعلان. بقالي 3 ايام بتمرنك على الاغنيه. بجد؟ اسمعها لك بقى. يمين. مش هقول لك بقى، انت بقى لا انا لا طب انا مفاجأة؟ مفاجأة بجد؟ والله. بس الاغنيه تكون حزينه عشان انا مكتئب. انا عمري ما الاغنيه مش حزين. انا دايما بسهرك بالليل، انت عارفه الكلام ده. اسمعي بس للاخر. ده انا كرهت تامر عاشور والله. لا اسمعي. اوكي. بعدك مش هيموتني، لا بالعكس ده انت حيتني. حيتني؟ حيتني ايه؟ حيتني ايه؟ ده انت ميت. انت كده بتطفشها. عنده حق. ده ما ينفعش انت بتعمله ده خالص. بعدك مش هيموتني، لا بالعكس ده انت حيتني، كل حاجة بيك ربطتني خلاص قطعتها. انت بجد جرحك ليا، علمني معلمش عليا، ووقفني على رجليا خلاص كلامي انتهى. الله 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 الله، هي دي الاصوات اللي احنا عايزينها. انتظرونا قريبا.